Bismillah, نبداو l'exercice ديالنا. Alors que le document 3 présente l'arbre généalogique d'une famille touchée par la polykystose rénale, une maladie. Rénale يعني ديال لي ران كتقيس الكليتين. Sachant que cette maladie est liée à un allèle dominant porté par le chromosome 16. Ça veut dire quoi? عطاك من الاول بان l'allèle responsable de la maladie est dominant. Donc هما عاطينك هنا لي سامبول يعني غنبدا نرمزلو بغران بي. وعطاك il est porté par le chromosome 16. مادام قال chromosome 16 يعني c'est un chromosome non sexuel. حنا شنو كنعرفوا عندنا من رقم 1 حتى لرقم 23. داكوغ لو كوبل لي كروموزوم هادو من كوبل رقم 1 حتى 23 والكوبل رقم 23 هو الكروموزوم سيكسويل. دونك مادام انا قالوا لي 16 يعني c'est un chromosome non sexuel. Alors نكملوا. قال لك donnez en justifiant votre réponse le génotype des individus واحد جوج جوج واحد et جوج جوج. alors نمشيو نبداو بواحد هو جوج يعني هاد لا فام هادي هاد واحد جوج نخويو هاد البلاصه. هاد واحد جوج كي كتبان ليا مالاد يعني الفينوتيب ديالها قالك دومينون عنده غران بي. دابا لاليل ريسبونسابل لا مالادي هو بي والغران بي والاليل ريسبونسابل دو كا نورمال غيكون هو بوتي بي. داكوغ حيت دابا مادام لاليل دومينون ديال لا مالادي هو دومينون دونك لاليل ريسبونسابل دو كا نورمال غيكون هو الريسيسيف. alors دابا مين كانت تكون هي دومينون يعني و بورتي بار دي كروموزوم نون سيكسويل يعني غيكون عندها غران بي. وكيبقى السؤال واش عندها غران بي على غران بي او لا غران بي على بوتي بي واش هوموزيغوت ولا هيتيروزيغوت. شنو قلت لكم دائما كتمشي تشوفوا لي زونفون ديالها بويسكو عطات ان انفون كي سان ما مريضش. دونك نعاود نشرحها دغيا هاد البنت ديالها ولا الولد ديالها ما مراتش شنو عندهم يعني الجينوتيب ديالهم غيكون بوتي بي على بوتي بي لان دابا لاليل ريسبونسابل دو كا نورمال اي ريسيسيف والريسيسيف باش يبان عليه ديك الكاركتير ريسيسيف خاصو يكون هوموزيغوت. دونك هادوك لي زونفون مثلا خديتي 3 يعني ان خدات بوتي بي من عند الاب وبوتي بي من عند الام. كل كروموزوم واحد كناخذو من عند بانا واحد من عند منا يعني الام هذه نيميرو 2 راه عندها لاليل بوتي بي دونك elle est strictement hétérozygote. La justification شنو غادي تقول؟ غتقول لهم puisque la maladie est dominante et portée par un chromosome autosomal يعني non sexuel et cette femme واحد جوج elle est malade et elle a donné des enfants sains. بين قوسين شكون هما جوج 3 وجوج 4 صافي هذه لا جوستيفيكاسيون حيت لا مالادي اي دومينونت وعطاتك دي زونفون كي سون سان وحنا فهمناها كيفاش. دون سو كا غتكون حتما هيتيروزيغوت. نمشيو دابا نشوفوا بالنسبه لجوج واحد فينا هي جوج واحد هاد السيد هذا. دونك عاوتاني الي دومينون عنده غران بي دونك عنده غران بي كاينه. كيبقى السؤال عاوتاني واش تا هو اومو ولا هيتيروزيغوت. دونك من غنمشيو باش نعرفها كنمشي نشوف وليداتو مادام عاوتاني عطاني دي زونفون كي سون سان بنفس الطريقه غتشرحوها يعني انهم هاد لي زونفون راه واخدين بوتي بي من عند الام وبوتي بي من عند الاب يعني الاب عنده بوتي بي يعني حتى هو ستريكتومون هيتيروزيغوت. ولا جوستيفيكاسيون غادي تكون لا ميم. اش غتقول لا مالادي elle est dominante et portée par un chromosome autosomal et l'homme هذا السيد هذا l'homme جوج واحد est malade et il a donné des enfants qui sont sains بين قوسين 3 واحد و 3 جوج. هذه هي لا جوستيفيكاسيون. نمشيو مانتنون لجوج جوج فينا هي جوج جوج اللي هي هاد السيده كي ني با مالاد. دونك لا مالادي راها لاليل يعني ريسبونسابل دو كا نورمال اي ريسيسيف وباش تبان ليا ما مريضاش لان الكاركتير ديال ما مريضاش اي ريسيسيف دونك خاصها تكون حتما هيتيرو زيغوت. غيكون هذا هو لو جينوتيب ديالها و تو سامبلومون هادشي اللي كنشرح لك راه هو لا جوستيفيكاسيون. شنو غادي نقول؟ cette femme elle est saine et la maladie est dominante portée par un chromosome sexuel. دونك مادام انها ما مريضاش غيكون عندها récessif مع récessif. Donc هذه بالنسبة la première question petit a. On passe maintenant à la question petit b. Déterminer la probabilité pour le couple جوج واحد et جوج donne naissance فينا هما هاد جوج هادو donne naissance à un enfant malade. ودائما من تيقول لي probabilité يعني خصني ندير l'échiquier de croisement ماني تندير l'interprétation chromosomique. Donc
شنو غادي ندير هنايا لو كروازمون شوف هنا واش كيبان لكم فوالا دونك لو كروازمون ما بين شكون ما بين جوج واحد و جوج جوج كي داير الفينوتيب ديالهم بجوج جوج واحد كيبان لنا مالاد دونك عنده غران بي وجوج جوج كتبان ما مريضاش دونك عندها بوتي بي جينوتيب حنا خرجناهم هذا لقيناه hétérozygote غران بي لا بوتي بي والاخرى بيان سور ريسيسيف اي توجور هوموزيغوت بوتي بي لا بوتي بي لي غاميت هذا شحال يعطيني من غاميت غاميت فيه غران بي اي غاميت فيه بوتي بي بنسبة 50% 50% وهذا غيعطيني ان سول تيب دو غاميت بنسبة 100% بوتي بي دونك سوا ديروا لي شيكي نديروا لي شيكي باش حيت كاين اللي كيدوخوا الاسهم دونك لي شيكي ديالنا غيكون بحال هكا غادي نجيبو هذا ان سول غاميت هو اللي نحطو هنايا بوتي بي وهاد لي دو غاميت غنحطهم هنا غران بي اي بوتي بي نلاقي لي غاميت ديالي دونك انا يكون غران بي لا بوتي بي وهذا غيكون بوتي بي لا بوتي بي هنا الفينوتيب اللي غيبان غران بي الفينوتيب اللي غيبان هنا بوتي بي خرجوا لي جوج لي فينوتيب يعني بنسبه 50% وهما بغاو بروبابيليتي ديالاش فين هي بور كو لانديفيدو هذا وهذا دون نيسونس ان انفون مالاد هذا هو انفون مالاد دون سو كا لا بروبابيليتي اي 50% دونك كتكتب لي شيكي وتترجع للسطر كتقول لا probabilité pour que le couple جوج واحد et جوج donne naissance à un enfant malade est نقطتين 50%. دونك هادي لا ريبونس ديالنا على لا كيسيون بوتي بي. دابا نمشيو لدوني 4. الوغ دابا ساليت مع جينيتيك هيومان دخلنا في جينيتيك دو بوبولاسيون وهذا علاش اختاريت هذا التمرين لان فيه واحد الطريقه جديده كل مره كنحاول نجيب لكم دي زيكزارسيس مختلفين باش نخدموا ماكسيموم ديال الطرق وتقريبا راه خدمنا في الجينيتيك بوبولاسيون تقريبا خدمنا الماكسيموم ديال العلاقات. الوغ قالك دوني 4 لا بوليكيستوز هاد المالادي هادي غينال توش اون بيرسون parmi 1000 individus d'une population donnée من بين 1000 كيكون واحد فيهم مريض en considérant que cette population obéit à la loi de Hardy-Weinberg يعني غنطبقوا عليها هاد la loi de Hardy-Weinberg calculer la fréquence de l'allèle normal et de l'allèle responsable de la maladie ولا رديتوا البال هنا بداو لنا بالallèle normal عاد باش قالك l'allèle maladie وانا نفسر لك علاش هنايا دونك انا نعطيكم maintenant la réponse. الوغ دابا شنو المشكل اللي عندي هنايا فاش كيكون عندي لا مالادي ريسيسيف ركزوا معايا مزيان كانت في هذه الحاله هذه عندي لا مالادي ريسيسيف يعني غادي تكون غادي تكون بوتي بي على بوتي بي باش يبان الواحد باش يكون مريض خاصو يكون عنده بوتي بي على بوتي بي وقالوا لك باللي راه اون بيرسون بارمي 1000 دانديفيدو كيكونوا مرض يعني ان اللي عندهم هذا الجينوتيب راهما واحد على 1000 وهذا الجينوتيب هذا شنو هو بوتي بي على بوتي بي دابخي لا لوا د هاردي وينبرغ لا فريكونس ديال بوتي بي على بوتي بي هي كيو او كاري هذا كياخذ كيو وهذا كياخذ كيو يعني كيو او كاري هي اللي كتساوي 1 على 1000 ودابا ملي نبغي نخرج لا فريكونس دونك كيو غتكون لا راسين ديال 1 على 1000 كتجيني الامر كيجيني ساهل لان ملي كيكون لا مالادي ريسيسيف تيكون عندها ان سول جينوتيب اللي هو ريسيسيف على ريسيسيف دابا هنا لا هنا عندي مشكل ان لا مالادي الي دومينونت ايوا ركزوا معايا مزيان لا مالادي الي دومينونت يعني دابا باش يكون واحد مريض غران بي عنده جوج الاحتمالات اما يكون غران بي على غران بي او لا يكون غران بي على بوتي بي كاينه ولا لا بجوج بهم يبانوا لنا مرض وحنا قالوا لنا باللي النسبه ديال الناس اللي لا فريكونس ديال الناس اللي مرضين هي 1 على 1000 يعني ديك 1 على 1000 فيها اللي عندهم غران بي وفيهم اللي عندهم غران بي على بوتي بي دون سو كا غران بي شنو هي لا فريكونس ديال هذا لو جينوتيب اف غران بي لا فريكونس ديال غران بي اما كديروا جوج شرطات ولا كتكتب بي كتساوي لنا دونك بي هو اللي كنعطيوه لاليل الرمز قلنا كنعطيوه بوتي بي ولو ريسيسيف كنعطيوه كيو يعني هذا عنده جوج ديال بي كتساوي بي او كاري وغران بي بوتي بي عقلتو دابري داكشي اللي شرحت لكم ملي كيكون هيتيروزيغوت غران بي و بوتي بي هيتيروزيغوت كنرمزوا ليه ب2 يعني الفريكونس ديالو هي 2 بي كيو يعني دابا شنو بي او كاري زائد 2 بي كيو هو اللي كيساوي 1 على 1000
يعني لا فريكونس ديال هذا زائد لا فريكونس د هذا كتساوي لنا 1 على 1000. معناتها قال لك اون بيرسون باغمي 1000 مرض، وديك لا بيرسون باغمي 1000 مرض كي كيكون فينوتيب ديالهم اما يكون بي او كاري او لا يكون 2 بي كيو. متفقين؟ حنا شنو دابخي لا لوا دو هاردي وينبرغ اشنو كيقول لنا هاردي وينبرغ؟ كيقول لنا باللي بي او كاري زائد 2 بي كيو زائد كيو او كاري كتساوي لنا 1. هذا زائد هذا، دابا انا خصني نخرج بي بوحدو ونخرج كيو بوحدو. هذا زائد هذا بجوج بهم يعني كيبانوا لنا مالاد، لان هادو لي فريكونس اللي شفنا قبيله ديال غران بي وديال غران بي بوتي بي، فما نقدرش نخدم بهم. داكشي علاش هما بداو لكم بلاليل نورمال، يعني اللي عنده كيو. لاليل نورمال دون سو كا الا بغيت نخرج هاد كيو شنو غتساوي ليا؟ كيو او كاري غتساوي 1 ناقص هادشي كامل ناقص بي او كاري زائد 2 بي كيو، لان هادي عندي، ولكن عندي مجموعين، عندي النسبه ديال هذه هي 1 على 1000، ولكن ما عنديش بي بوحدو ما عنديش كيو بوحدو. دونك دابا كيو او كاري يعني الا بغيت كيو غتساوي لا راسين ديال 1 ناقص بي او كاري زائد 2 بي كيو. ودابخي ليكزارسيس ديالنا 2 بي او كاري زائد 2 بي كيو شنو كتساوي؟ كتساوي لنا 1 على 1000، يعني النسبه انه يكون واحد مريض هي 1 على 1000، يعني ان كيو كتساوي لا راسين ديال 1 ناقص 1 على 1000. من غادي تحسبوها غادي تجيكم ايتيغال ا 0.99994. راه لا شفتو دابخي ليكزارسيس شنو قال لكم هنا؟ دوني لي ريزولطا افيك 4 شيفر ابري لا فيرغول، لان عندنا طويله بزاف مضطرين اننا ناخذو حتى ل4 ديال لي شيفر. دونك هذه لا فريكونس ديالاش؟ هذه لا فريكونس ديال كيو. انا شنو حسبت ماتنو؟ لا فريكونس دو لا ليل نورمال. دابا غتجيني سهله، غنمشي دابا نحسب لا فريكونس ديال لا ليل دومينون، يعني لا ليل دو لا مالادي اللي رمزنا ليه بي. حنا كنعرفوا ان بي زائد كيو كتساوي 1، يعني ان بي كتساوي 1 ناقص كيو. وانا يلا حسبت كيو، يعني بي كتساوي 1 ناقص 0.9994، فغتجيك بي كتساوي 0.0006. وانت خرجتي ديال لا ليل اللي هو دومينون سيتادير ديال لا مالادي. آخر سؤال اللي بقى لنا calculer la fréquence des personnes hétérozygotes pour le gène étudié. Très facile. Donc gène hétérozygote باش يكون hétérozygote la fréquence اللي عندهم grand P petit p. يلا قلنا قبيله شنو هي 2 بي كيو، وحنا لقينا بي ولقينا كيو. دونك لا فريكونس ديال هادو اللي عندهم هيتيروزيغوت غتكون كتساوي 2.99994 في 0.0006. ففاش غتحسبوها تجيكم 0.0011. دونك كيف كتلاحظوا ديما كناخذوا 4 ديال ارقام مورا لا فيرغول. اي فوالا.